اهلا بكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد، فيديو في قناتي امونة غونزاليس، امونة غونزاليس channel. اذا اليوم فيديو جديد، فيديو درت لكم انطلاقا من الجولات ديالي في تونس. اذا خدينا طياره من المغرب. البيئه ديال الطياره رخيص بزاف، غادي نخلي لكم اللين في صندوق الوصف. تقريبا لو فول خدا واحد ساعتين ونص هكاك. ما لقينا حتى شي مشكل، بالعكس رحبوا بينا، الحمد لله الناس لا عمرها ساعه. كنا تلاقينا، كانت واحد الصديقه ديالي تعرفت عليها فقط في الفيسبوك، هي اللي تلاقتنا انا والاخ ديالي الصديقه ديالي في المطار وبالطوموبيله ديالها، وخداتنا ووداتنا من المطار حتى لابارتمون اللي كرينا. وتسناتنا حتى حطينا الباكاج ديالها. كانت عارضانا داك النهار باش نتغداو معاهم الكسكس التونسي. وهنايا كتشوفوا كما كتشوفوا الصوره، هنايا فقط واحد الاكل في الطياره زوين حسن المعرض. المهم، كانت الام ديالها رحبت بينا بزاف وربطنا على تقاليد ديال فرنسا، وكنبغي نشكرها بزاف. وهنايا كانت كتسالينا شويه المدينه، وغادي نخليكم من بعض المعلومات اللي كانت كتعطينا وحنا كنسراو. نتمنى انهم يفيد كاع الناس اللي باغيين يمشيو لتونس، وان شاء الله نخلي لكم كاع المعلومات اللي غادي تحتاجوا ان شاء الله في صندوق الوصف. ليس تقول محمد خامس. سينو فما ذوما لي تاكسي جماعي، تاكسي جماعي يجي لواج، مش كل واج هو، اما ان غران تاكسي يركب باغ بيرسون. يعني مثال انت فما هو غادي في العوينه وما لازم ترجع كيس الكبير بالكل يركب. مثال يعني في بقعة تركبوا تاكسي افيك كونتور في العبد بدينا ان دينار. غران تاكسي هذا ان غران تاكسي ان دينار الواحد. 600 900 ما عرفتش قداش بالضبط. انا بستعملش برشا ترونسبور. عادناش تستعملوه خاطر يهبط هوني في وسط البلاد. ما يهبطش في وسط المدينة. يهبط هذا تو احنا سي بون سونتر فيل، تعرفوا لافونيو تاع تونس بورقيبة سي سا هاو هذا فهمت. يعني ديجا تلقاو برشا هما شي مزيانة اللي بغينا نجيو ليه. تو كي تهبط من مدينة لي كون تاكسي حسن يمكن هاهما يقفوا هوني ويجيو من العوينة. يجيو من العوينة يوقفوكم، دونك تنجم تمشي انت بطبيعتك هوني. جوست خرجوا في البنك احنا من قدام هوني. انا كيعجبني نصور فيديو باش نوري لماما. اي بعد هذيك يبي دايره بحال بي ام سي ديالنا. شتي دايره بحال بي ام سي اصلا ديال فرنسا. وكتسلم على التركيا تاع لي بيبا. بنك الامان ولا بيبا. هادو بنك اسلامي. لا عندنا كاين الزيتونه والبركه بنك اسلامي. حتى حنا يلاه دخلوا المغرب. في بالكم انتم جيتوا بريود السولد توا، السولد نتاع الحوايج. صوت عندكم هنايا في تونس حتى في المغرب من توا حتى سبتمبر. حتى سبتمبر باش تلقاو عندنا توسكي زغا بيرشكال كلهم هوني. بحالنا في تلقاو برشا حاجات. انا البارح مشيت شريت ستوشي بون ستوش هذاك الصغير 8 دينار، يعني من با 3 يورو. من زارا من بولاند بير. بولاند بير كانت شوف هذه البنكه الكبيره هي اما طعمهم يخليش بحال سوسيتي جينيرال هذه. هنايا ما يكونش لي بيرو ديستري هما يبدلوا. المهم هنا ما بغيتش نطول لكم الفيديو حتى الفيديو مازال طويل. قلت نوريكم الاقامه اللي كنا فيها. هنايا واحد الصالون، امشي صالون. من هنا كان بيت النعاس. مهم انا هاي جيت باش نوريكم بالنسبه لي ريزيرفاسيون ديال لابارتمون اللي كنت درت فاش كنت باغا نمشي لتونس. قبل ما نمشي انا درت لا ريزيرفاسيون. حاجه وحده اللي غادي نقدر نقول لكم، من الاحسن تكون عندكم اون كارت بانكير انترناسيونال. دونك بالنسبه لا ريزيرفاسيون كندخل البوكين عادي،
كنكليكي كنمشي لابارتي ديال بارتي ريشيرش كنمشي كتعطيني هاد لاباج كندخل كنكتب تونس دونك غير باش تعرفوا كيكون فاش كتكونوا كتجيو كتكتبوا كتعطيكم اما تونسي كتعطيكم حمامات كتعطيكم قمارت المهم ولكن انا كنمشي لتونس علاش لان كنت بغيت نستقر مبلوله في وسط العاصمه اذا كنمشي للغوفرنورا دو تونسي وكنختار لي دات اللي بغيت انا اللي مناسبيني كتختاروا اي دات مثلا انا ندير مثلا من لو 11 نوفمبر حتى لو 18 مثلا تقريبا اون سيمين لو نومبر دو بيرسون كتختاروا شحال ما بغيتو شحال لا شومبر اللي بغيتو وكتكليكيو على ريشيرشي كيعطيكم واحد يعني واحد لا ليست ديال لي زانفورماسيون هنايا كما كتشوفوا كيعطيك لا ليست ديال لي زوتيل كاملين غادي ندخلوا مثلا نمشي نختار كنشوف التعريف هو حاجه وحده اللي غادي نقدر نقول لكم خصكم تكونوا فليكسيبل بالنسبه لي دات علاش لان بعض المرات كيكون لو بري سا ديفير على حسب لا دات اللي نتوما جايين فيها يقدر يكون ديك الوقيته تكون عامره اولا تكون المهم وقيته ديال السياحه يعني كيكونوا لي بري طالعين شويه المهم انا غير كنعطيكم دابا هنايا كيفاش تقدروا ديروا الريزرفاسيون انا كنمشي لاول حاجه كنختار لو تعريف لو موان شير اون بروميير باش كيافيشي لي لو تعريف لو موان شير اون بروميير من بعدها كنشوف شنو كنشوف اول حاجه كنشوف لو بودجي ديالي كان مثلا كنختار ما بين لا نوي تقدر تكون ما بين 0 حتى 50 بار نوي وكنشوف لي دوطر فيلتر شنو هما لي دوطر فيلتر على حسابكم نتوما واش بغيتو لو بوتي ديجوني كومبري واش بغيتو ابارتمون بغيتو اوتيل بغيتو هذيك لوطيل يكون فيه بيسين كونيكسيون وي في يعني هادشي كامل كتشوفوا نتوما لي فيلتر ديالكم المهم انا شنو كنشوف اخر كنشوف واش على حساب لا نوت ديال لي كليون اللي كيعطيو لهاديك لوطيل اولا لديك لابارتمون Unknown computer found. كندخل تسمحوا لي نديزاكتيفي هذا سي بون دونك كتدخل على حساب مثلا هنايا كنشوف شنو عندي هنايا كنشوف لا نوت اكسبسيونيل 9.6 ولكن مالوغوزمون كيقول لك بلوس دو ديسپونيبيليتي انا مابقاوش كاع لي ديسپونيبيليتي نقدر نشوف هذا اللي تحت منه مثلا كندخل كنشوف فابولو يعني شي حاجه زوينه هادي شنو ابارتمون عين زغوان هذه الا بقيت عقلت على عين زغوان مهمه بعيداش على المطار وشي حاجه حتى لي ريزيدونس اللي فيها زوينين يعني شي حاجه سيكوريزي كيعطيوك انيلاسيون غراتويت المهم لو بري بالنسبه ل 7 نوي ل 2 ادولت كتجيكم 189 اورو دونك انا نعطيكم مثال ندخل مثلا باش نشوفوا هذيك لابارتمون كتدخل كتشوف لابارتمون هنايا هانتوما كيعطيكم لي فوتو ديال لابارتمون شنو فيها شحال فيها الاوكوباسيون مثلا كتهز حتى ل 3 بيرسون كتجيو لهنايا مثلا شنو فيها لي بوين فور نافيت ايروبور كونيكسيون ويفي باركينغ غراتوي فاش كتجي مثلا كتدخل هنايا لي ريزرفاسيون هنايا كيعطيوك مثلا شنو في لابارتمون شحال فيها من متر كاري كليماتيزاسيون سال دو بان بريفاتيف تلفزيون ويفي يعني كاع داكشي اللي كتبغيو وهنايا كتلقاو لي كومونتير ديال لي كليون واش عجبهم ولا ما عجبهمش شنو اللي عجبهم لي بوين فور شنو ما عجبهمش وباش كتغزاريو كتجيو لهنايا كتكليكيو على جو ريزيرف وهنايا كتقولك شحال من نومبر ديال لابارتمون كتلاحظوا هنايا شنو عندكم انيلاسيون غراتويت حتى لين حتى لا دات فوقاش بغيتو يعني بالضبط هذه خصكم تردوا ليها البال مثلا غادي ندير اون سول ابارتمون وكتعطيك هنا كيعطيني انا ريزيرفي افيك لا ريدكسيون جينيوس علاش لان انا ديجا كان ريزيرفي بزاف في بوكين دونك عندي واحد لا ريدكسيون كتابليكا المهم وكتكملوا لا ريزرفاسيون كما قلت لكم من الاحسن ان يكون عندكم واحد
واحد لا كارت بانكير اللي تكون انترناسيونال. انا بالنسبه ليا حنايا فاش كنا مشينا لتونس، انا غادي نوريكم لا فيديو ديال لابارتمون. صراحه السيد كان معنا مزيان لاننا ما كانش عندي ديك الساعه اون كارت بانكير انترناسيونال، وكان قال لي واخا اني لو بوكين انا غادي نخلي لك لا ريزرفاسيون مي ا كونديسيون صيفط ليا كوبي ديال لي بيي ديالكم ديال الطياره. دونك صيفط له البيي ديالي انا وخويا وصاحبتي كوم كوا رحنا جايين. قلت له رحنا ما عندناش فين غنمشيو وانا عجبتني هاد لابارتمون. دونك صافي قال لي واخا انا غادي نخليها لك. لابارتمون اللي كنا ريزيرفينا هي ابارتمون لافي. صراحه زوينه لابارتمون، وجات فواحد لو كارتي زوين وكلشي قريب ليها، المطار قريب، سونتر فيل قريب، لي تاكسي رخاصين، جاي فواحد البلاصه اللي فيها دي بتي ريستو، فيها دي بتي سوبر مارشي، دي ميني مارشي اللي تقدروا تقداو منهم كاع داكشي اللي بغيتو يعني. وكلشي عندكم قريب يعني. حتى بالنسبه لي بنك كاينين، لي ريشارج ديال التليفون بلاصه فين تغوشارجيو التليفون كاين هما عندهم اورانج بحالنا حنايا هنايا في المغرب. دونك كلشي قريب. وها نتوما غادي نخليكم باش تشوفوا معايا هذا الفيديو هو اللي غادي نوريكم فيه نضرب بكم دويره في لابارتمون اللي كنا خدينا، وان شاء الله تعجبكم. ونخليكم كاع لي زانفورماسيون على هذا لابارتمون في الصندوق ديال الوصف. دونك هذه دوش، تواليت، هنايا الماريو جاي في الكوار. هذيك لونطري كاينه طبيله هنايا. كاين هذا بيت النعاس، في واحد المرايه، في واحد اللعيبه ديك بحال كوافوزات هنايا. دونك لا كويزين فيها ميكرووند، فيها بتيت كيتشينات، لابورت، طويله. هنا ان بتي صالون، كليماتيزور، دونك تلفازه، ويفي انترنت. وهنايا كاين الحمام، سي دي بتي طابل، لا بتي كوافوز وطابل. اخواني اخواتي، هذا وصلنا لاخر الفيديو، نهايه الفيديو الاول من جولاتي في تونس. ان شاء الله غنكمل لكم لي فلوق، دي بتي فلوق ومعلومات خاصه على دوله تونس وعلى كيفاش تسافروا ليها وكيفاش تلقاو السكن رخيص والمعيشه كيفاش دايره. وانتظروني في فيديوهات مقبله ان شاء الله. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش حاولوا تساندوا القناه ديالي وديروا سبسكرايب، لايك اند شير.